ceux qui veulent s'aimer. Et le cœur de la ville abattu sous mes pas, de Passy à Belleville, toi Paris, tu m'as pris. Bonjour mes chers amis, comment ça va? Vous me manquez beaucoup. ازيكم يا أصدقائي الحلوين؟ وحشتوني جدا. Alors aujourd'hui nous avons la leçon 19. عندنا النهاردة درس رقم 19. Nous allons premièrement prendre deux ponctuations, ensuite les deux derniers déterminants, comme ça que nous ayons terminé complètement la leçon des déterminants. Et ensuite une conversation chez le dentiste. D'accord? Bon, alors احنا النهارده عندنا في درس 19 عندنا اتنين من اللي هما البونكتواسيون واخر اتنين في الديترمينون وبعدين conversation عند دكتور السنين. Alors, nos deux signes de ponctuation d'aujourd'hui. علامتين البونكتواسيون بتوع النهارده. Le tiré اللي هو شايفين بين قوسين كده في شرطة ده اسمه tiré. Mais le tiré ده احنا بنستعمله في ايه؟ Il indique le début d'un dialogue ou le changement d'interlocuteur. عامة لما بتقروا قصة مكتوبة بتلاقوا انه بيحطوا التيري ده قدام كل واحد متكلم. يعني مثلا ماما بيحطوا لها تيري، مش عارفة أخويا تيري، بابايا تيري. فالتيري ده بيبقى لو حد هيتكلم يقول جملة أو لما بغير من شخص لشخص اللي بيتكلموا. أوكي، فكل ما بحط التيري ده شخص تاني بيتكلم عن الأولاني غير الأولاني. d'accord. Il s'emploie aussi pour mettre en valeur un mot ou une expression. هو كمان بنستعمله عشان يدي قيمة أكتر لحاجة، فبنكون بنحطه بين اتنين تيري. فالحاجة دي احنا عايزين نظهرها أكتر أو نبينها أكتر. exemple l'autre chien الكلب التاني، le vieux الكلب العجوز، يعني أكيد في كلب كبير وكلب صغير. dormait كان نايم. Alors ça c'était le tiré. Maintenant nous avons les deux points. دلوقتي عندنا النقطتين اللي هما فوق بعض. طب النقطتين دولت أنا بحطهم ليه؟ Les deux points précèdent une citation ou un développement explicatif. ليه أنا بحط النقطتين دول؟ لما بيكون أنا عايزة عندي citation يعني حاجة ورا حاجة ورا حاجة. يعني مثلا أنا رحت اشتريت من المكتبة كراريس وأقلام ولا لا، فأنا بحط نقطتين وابتدي أكتب كل اللي أنا اشتريته. ده citation يعني بذكر كذا وكذا وكذا وكذا. وان développement explicatif أو تطور عايزة أشرحه. exemple il s'écria lâchez-moi. هو اتكلم وقال سيبوني. فأنا قبل ما أقول إيه اللي قاله بحط 2 بوان. je n'avance pas أنا ما بتقدمش. je suis sans cesse dérangé. ليه ما بتقدمش؟ ده الشرح، عشان كل شوية حد بيقاطعني، عشان كده ما بتقدمش، ما بروحش لقدام. Bon, alors ça c'était notre deux signes de ponctuation d'aujourd'hui. En plus, comme d'habitude, vous avez dans cette même page le link de ma chaîne pour reviser les leçons que vous n'avez pas bien appris ou bien que vous avez raté. طبعا ده كان آخر اتنين، ده كانوا الاتنين signes de ponctuation بتوع النهارده. وبنفس الوقت ما تنسوش كالمعتاد انا حاطه لكم اللينك بتاع القناه بتاعتي،
تحت هنا عشان اللي فوت حاجة أو عايز حاجة راجعها أفضل. Alors, dans le tableau suivant, vous avez les 8 déterminants. Et voilà, nous avons déjà terminé l'explication de 6 déterminants. Il nous manque 2 que nous allons voir aujourd'hui et ainsi cette leçon est complètement finie. D'accord? Alors, les 2 déterminants qui nous manquent, c'est le 7 et le 8. Alors, déterminant relatif et déterminant numérique. احنا كده خلصنا الديترمينون اللي عندنا اللي كانوا 8، خلصنا 6، بقينا 2 هنخلصهم النهارده ونكون خلصنا الدرس ده بالكامل. Alors nous allons commencer maintenant les déterminants relatifs. اسمهم les déterminants relatifs. أنا بذكركم تاني إنه les déterminants هم اللي بيكونوا قدام اسم وبيقولوا لنا إذا كان الاسم ده féminin أو masculin pluriel أو singulier. أوكي؟ زي exemple les articles دوت الديترمينون. أوكي؟ فهنا الديترمينون relatif. خلوا بالكم الديترمينون relatif دول ما بيستعملوهمش كتير، فممكن انتم ما تسمعوش عنهم يعني إلا نادرا، لكن دول موجودين في القواعد ولازم نتعرف عليهم برضو حتى لو ما بيستخدموش كتير. دول بيقولوا عليهم ايه؟ Le déterminant relatif est un type de déterminant qui sert à reprendre un nom déjà employé dans une phrase. الديترمينون relatif ده هو نوع من الديترمينون اللي بنستخدمه عشان نعيد الاسم تاني. عامة في فرنسي احنا ما بنحبش نعيد اسم معين. يعني مثلا مش هقول ايه شفت الولد اللي بيجري، مش هعيد كلمة الولد على طول، شفت الولد اللي بيجري. هنا مع الديترمينون relatif انا بعيد النوع تاني. مين عندنا الاكزامبلات مثلا عن déterminant relatif احنا هنشوفهم. lequel et desquels sont des déterminants relatifs. طيب نشوف بردك يعني تسمية تانية أو شرح تاني لديترمينant relatif. Le déterminant relatif est une sorte de déterminant. هو نوع من الديترمينant employé le plus souvent بنستخدمه في أغلب الأحيان dans les domaines de l'administration et du droit. بنستخدمه في مجال الإدارة ومجال القانون le droit. Il sert à introduire un nom déjà mentionné ou suggéré dans la phrase. هو بيفيدنا يعني إنه هو بنستخدمه إنه بيعمل introduction تاني أو بيدخل تاني اسم كنا already قايلينه أو اقترحناه قبل كده في الجملة، يعني ده للإعادة. دلوقتي هناخد les formes du déterminant relatif، يعني أشكاله إيه. Voici différentes formes et أشكال مختلفة que peut prendre le déterminant relatif. اللي ممكن الديترمينان relatif يكون تحت هذا الشكل. عندنا على الشمال احنا طبعا عندنا التابلو ده متقسم جزئين يمين وشمال. الشمال هو السنجولير المفرد واليمين البلوريال الجمع. نيجي كل مجموعة من دي متقسمة تاني مجموعتين. في السنجولير متقسم ماسكولين على الشمال وفيمينا على اليمين. البلوريال متقسم برضو ماسكولين على الشمال وفيمينا على اليمين.
بصوا أول واحد هناخد الجنب الشمال singulier lequel. le ما احنا عارفين ان احنا في الارتيكل بنقول le وبنقول على المؤنث لا، فهنا lequel المؤنث في الفيمينين هتبقى laquelle، بس هفصل انا ايه ان انا lequel في الماسكولين هحط Q U E L، في الفيمينين هحط 2 L E في الاخر. اجي تحت اقول duquel ده الماسكولين، انما الفيمينين هيبقى de laquelle. اجي تحت auquel برضو ناخد بالنا في الفيمينين بنعمل 2 L E. auquel في الفيمينين هتبقى à laquelle 2 L E. اوكي تمام. نيجي البلوريال، عندنا ماسكولين وفيمينين. هنا لو بصيتوا عليهم كلهم هتلاقوهم انهم الماسكولين والفيمينين بلوريال زي بعض. عندنا اللو او اللا هتبقى لي، ليكل في الماسكولين هتاخد ال واحدة اس، في الفيمينين 2 ال او اس. دوكل الدو هتبقى دي، سواء كانت دو او دولا هتبقى في الاتنين دي. وكل في الماسكولين ال واحدة اس، في الفيمينين 2 ال او اس. اوكل هتبقى في الفيمينين على، في البلوريال سواء كان اوكل او على هتبقى او بالاكس. الفرق بقى الماسكولين هتبقى او ال اس، الفيمينين 2 ال او اس. attention ناخد بالنا il ne faut pas confondre le déterminant relatif avec le pronom relatif. مش لازم نلخبط الديترمينان relatif مع البرونون relatif. طبعا احنا لسه هناخد البرونون relatif قدام، ما تستعجلوش. اوكي. Alors à présent nous avons le dernier déterminant, c'est le déterminant numéral. احنا دلوقتي عندنا اخر ديترمينان هو اسمه ديترمينان نيميرال. نيميرال كده لو سمعتوها جايه من نيميرو، فهنبص طيب هنلاقي انه الديترمينان نيميرال عنده نوعين، نوع لديترمينان نيميرو كاردينو ونوع لديترمينان نيميرو اوردينو. هنشوف دلوقتي الفرق. بيقول لنا ايه بقى؟ un déterminant numéral est un mot qui se trouve devant un nom commun et qui permet de dénombrer précisément les objets et les personnes. يعني الديترمينون ده نيميرال هو كلمة بتيجي قدام نون كومان اسم، وبيخلينا نعرف بالظبط العدد مش بالتقريب، لا بالعدد. يعني لما اقول ولدين هو مش تقريب، هو ولدين. 5 في 5 بنات، مش بالعدد مش بالتقريب بالظبط. فبيخلينا نعرف بالظبط الاشياء والبني ادمين قد ايه عددهم. اوكي زي ما قلت لكم on distingue les déterminants numéros cardinaux et les déterminants numéros ordinaux. طب ايه cardinaux ordinaux؟ ايه الفرق اللي بينهم؟ les déterminants numéros cardinaux qui permettent de compter. الcardinaux احنا بنقول 1 2 3 4. اوكي exemple il y avait 150 invités. كان في 150 واحد معزوم. اوكي معازيم يعني. دوت عشان احنا بنقول 1 2 3 ده كاردينو.
les déterminants numéro ordinaux. ordinaux لو خدتوا بالكم جاية من كلمة ordre، نظام، ترتيب. يعني أنا ما أقول إيه ابني طلع الأول على الكلاس، ده الترتيب بتاعه الأولاني. بنتي طلعت التالتة على الكلاس، ده الترتيب بتاعها. لكن أنا ما أقول ان دو ده العدد. أوكي، فإذا الكاردينو أنا بعد، أما الأوردينو فدوت أنا بحطهم في مكان، في رانك، في موقع، في عشان أعرف يعني أفنطهم. Alors, les déterminants numéros ordinaux qui donnent un ordre ou un classement. ده بيدينا نظام أو كلاسمون، يعني الترتيب بتاعه في الكلاس، ممكن أقول أنا شقتي الأولانية، شقتي الأخيرة، دوت كلاسما. Exemple, ils sont arrivés à la 3e place du classement. ممكن مثلا في سباق هما وصلوا للمركز الثالث. D'accord? Alors ainsi, nous avons terminé les déterminants. Ça va? Alors la prochaine fois, nous aurons autre chose. Je m'excuse que ça a été assez long, mais j'aimerais bien que, c'est-à-dire que toute la leçon soit l'une après l'autre, comme ça, des cours l'un après l'autre. Parce que je n'ai pas envie, par exemple, de prendre 2 déterminants et ensuite, après 5 leçons, prendre 2 autres. Vous allez vous perdre. D'accord? Bon, احنا خلصنا كده الديترمينون، وانا اسفه ان الدرس ده كان طويل، بس انا بفضل ان احنا نجمع كل يعني في الدرس نجمعه كله مع بعض. ما عادش اديكوا 2 ديترمينون مثلا النهارده وبعد 5 حصص 2 تانيين هتتبهوأوا. D'accord? Bon, parfait. Hey. Alors, à présent, nous avons la conversation. دلوقتي عندنا المحادثة. طب ايه المحادثة؟ احنا اتفقنا انه ناس بتكلم بعض. انا بتكلم نفر، ممكن اكلم 2. المهم ده حديث، ده مش حد بيحكي قصة. فهنا في كلام وفي رد. ففي الحالة دي احنا دايما لازم يبقى واضحين مين بيرد على مين. انا اخترت لكم النهارده الدرس chez le dentiste. طبعا احنا هنروح عند دكتور حكيم السنان، مش هو يتكلم وانا اتفرج عليه، او انا اتكلم وهو يتفرج عليا، لازم يرد عليا. داكور؟ طيب، في واحدة بنت اسمها ماريان راحت عند دكتور السنان، فدخلت له بتقول له، اما شايفين انتوا النقطتين اللي فوق بعض، ده الكلام المباشر بتاع مريان وبتاع الدكتور. يعني ده مش انه مريان قالت الدكتور قال، لا، اما اقول مريان واحط نقطتين انا بحط الكلام مباشر اللي قالته. بونجور مسيو لو دكتور. صباح الخير يا دكتور. لو دونتيست، دكتور السنان. Bonjour Marianne, ça fait longtemps que nous nous sommes rencontrés. صباح الخير يا مريان. ايه ده، احنا من زمان قوي شفنا بعض، يعني بقى يقصد يقول بطريقة تانية بقالنا كتير ما جيتيليش او ما شفناش بعض. Comment vas-tu؟ عاملة ايه؟ ناخد بالنا هنا ان هو الدكتور ده مريان اولا سنها اصغر من الدكتور، عشان ما قالهاش مدام مريان، قالها على طول مريان. وهي مريم بتقوله مسيو لو دكتور، فهي عاملة احترام عشان هو أكبر منها. وبعدين هو بيقول لها comment vas-tu، يعني استعمل vas-tu دي عشان ايه؟ انه في ألفة بينهم. لو كان هو واحدة مدام كبيرة كان قال لها comment allez-vous، لكن هي في ألفة بينهم فقال لها comment vas-tu. مريم بترد على الدكتور بتقوله malheureusement، مع الأسف،
je ne vais pas très bien. أنا مش كويسة قوي. J'ai mal à une dent depuis un mois. سنتي وجعاني بقالها شهر. Mais je n'ai pas eu le temps de venir chez vous. لكن ما كانش عندي وقت كفاية عشان أجي عندك. ناخد بالنا برضو إنه مريم بتقوله chez vous احترام لأنه أكبر. Le dentiste, voyons de quoi il s'agit. وريني ايه بقى اللي انت بتشتكي منه. La molaire supérieure est endommagée. بص كده على اسنانها وقال لها المولير. خلوا بالكم المولير اللي هي ضرس، في ضرس اسمه مولير ورا شوية. La molaire supérieure الضرس الفوقاني est endommagée يعني بايظ. La carie اللي هي السوسة، السوس الأسود a détruit une bonne partie de l'émail. التسويس يعني دمر جزء كبير من الإيماي. الإيماي اللي هي الجزء الأبيض اللي في السنة اللي انتوا شايفينه قدامكم اللي السنان بيضة، ده اسمه الإيماي. دي طبقة على السنة. ماريان اللي هي المريضة. faut-il recourir à l'extraction. هل لازم نلجأ faut-il recourir لازم نلجأ à l'extraction إن أنا أشيله خالص من سناني. فطبعا الدكتور قال لها non pas encore. لا مش هتشيليه دلوقتي من سنانك. la dent peut être sauvée. ممكن ننقذ السنة، هي ما باظتش قوي كده انك تشيليه على طول. je te fais un plombage d'accord. هعملك حشو. plombage حشو. d'accord اتفقنا. ماريان comme vous le dites زي ما بتقول يعني زي ما انت شايف. le dentiste je te fais une anesthésie. on laisse la dent tranquille pour 3 minutes. هعمل لك انستيزيا يعني احط لها بنج، بعد ما احط لك بنج هنسيب السنه في حالها كده 3 دقايق يعني عشان ايه البنج يعمل مفعول. puis on commence les soins dentaires. وبعدين هنبتدي بقى الاعتناء اللي هو بالسنين. عارفين في مكنه كده والحشو بيقعد يحفر في السنه، فلو ما كانتش واخده بنج مش قادره تستحمل، ومع ذلك هي واخده بنج. شوفوا هيحصل ايه. ماريان اي j'ai mal. c'est l'injection ou la dent je ne sais pas. هو طبعا عشان يديها البنج بيديها حقنه في قريبه في اللثه اللي في السنه بتاعت اللي وجعها اللي هيشتغل فيها فوق اللثه بتاعتها، عشان لما يجي يشتغل بقى بالمكنه تبقى السنه ما تحسش بوجع. هي وهو بيحقنها بالبنج هي بتصوت، بتقول انها موجوعة، فبتقول انا مش عارفة دي السنة ولا الإبرة. لو دونتيست دكتور السنان بيرد عليها بيقول لها la gencive est toute rouge et gonflée. la gencive اللي هي اللثة كلها حمرة ومنفوخة منفخة، يعني حجمها أكبر من الطبيعي، بس هي منفخة juste un peu، منفخة شوية. ça y est j'ai fini. يلا أهو أنا خلصت. إبرة البنج عشان بتوجع قوي. لا خلاص أنا خلصت. voyons la zone est déjà engourdie. on peut la soigner maintenant. la zone يعني المنطقة اللي هو هيشتغل فيها هي خلاص دلوقتي لما اداها الحقنة اوريدي خلاص
اتخدرت. انجوردي اللي هي خلاص اتخدرت مش هتوجعك. on peut la soigner maintenant، يعني ممكن دلوقتي ان احنا نعالجها. ولو انا بعالجك اثناء ما بعالجك اتوجعتي قوليلي. si tu as mal tu me dis. مريم بتقول له وي، ايوه طبعا. 20 minutes plus tard، 20 دقيقة أو تلت ساعة يعني بعد ما قالت له وي وابتدى يشتغل في السنة، فالدنتيست بيقول لها جي بريسك فيني، أنا تقريبا خلاص خلصت. مار سي ترو هو. فانتوا عارفين دايما الناس اللي بتعمل حشو في السنان هو بيحط لهم الحشو، بعد كده بيقول بديهم حاجة كده بيقول لهم عضعضوا عليها عشان يشوف إذا كان اللي هو عمله هيعلم في الورقة ولا لأ. لو علم يبقى السنة عايزة تتبرد شوية. السنة أكبر لو قفلت كده هتبقى أطول من لسه، يعني مش هيقفلوا السنان على بعض. مار عدي على الورقة يعني. ستروهو عالي قوي اللي انت عديتي دي لسه بعيد يعني. المشوار، مشوار اللي هي الفك بعيد عن التاني لسه. مشوار، كلمة مشوار فك. وي جوست ان بو، ايوه الفك بعيد شوية صغيرة. لو دونتيست دي يعني هو بيعمل صوت ببقه بس مش كلمة. il faut polir un peu la dent، لازم يعملها كده ينعمها شوية عشان ما تبقاش بارزة. بولير ينعم. maintenant mort de nouveau، دلوقتي بقى كده عدي تاني من جديد. فمريم بتقوله je ne sens plus rien c'est parfait، خلاص أنا مش حاسة بأي ارتفاعات، هايل. donne-moi le miroir، donnez-moi le miroir، من فضلك اديني المراية. pour le voir s'il vous plaît، اديني من فضلك أشوف ضرسي لو سمحت، أشوف عمل إيه يعني. le dentiste، voilà أهي المراية. qu'en penses-tu، إيه رأيك؟ Marianne، je ne vois rien la dent est toute neuve، أنا مش شايفة حاجة، مش شايفة أي، هو قال لها إن أنا هحشيهولك، مش شايفة أي حشو طبعا لأن الحشو بيبقى لون السنة. السنة la dent est toute neuve، السنة رجعت جديدة لانك. je vous remercie، أشكر حضرتك. monsieur le docteur، السيد الدكتور. je vous dois combien، je vous dois combien يعني انت عايز مني كام فلوس. ده معناته انتوا عارفين مثلا ايه لو تعريف. ايه هو التعريف؟ التعريف ده اللي هو الراجل الدكتور بيبقى عنده كده اسعار، لستة اسعار، يعني خلع الضرس بكذا، الحشو بكذا، مش عارفة ايه بكذا، كراون بكذا، كل الاسعار دي الورقة دي اسمها له تعريف. فهي قالت له انت عايز مني كام يا دكتور؟ قال لها ça fait 50 euros، 50 euros يعني 50 يورو. ce fut un plaisir de te revoir، أنا انبسطت قوي إني شفتك تاني. transmets aussi toutes mes salutations à tes parents، يا ريت توصلي تبلغي سلامي لأهلك. Marianne، je vous souhaite une bonne journée et merci de nouveau، أنا بتمنى لحضرتك يوم سعيد وأشكرك مرة تاني. Alors, j'espère que vous avez aimé la leçon et que vous ayez profité. أتمنى إنكم تكونوا حبيتوا الدرس وإنكم استفدتوا. Et s'il vous plaît, n'oubliez pas de vous abonner à ma chaîne. لو سمحتوا ما تنسوش تشتركوا في القناة بتاعتي. Et à la prochaine leçon. Au revoir. وإن شاء الله إلى اللقاء الدرس القادم. باي باي. Il y a toujours du
ceux qui veulent s'aimer. Et le cœur de la ville abattu sous mes pas. De Passy à Belleville, toi Paris, tu m'as pris dans tes bras.